سلام البنات ومرحبا بكم في قناة أم تميم. إن شاء الله كامل تكونوا ملاح وبخير وعلى خير. أنا الحمد لله في نعمة. اليوم إن شاء الله يا البنات ما تراطيوش la vidéo، ما تزابيوش، restez branchées، ديروا j'aime، ديروا les commentaires. اللي مازال ما اشتركتش نقول لك اشتركي وفعلي الجرس باش يلحقك كل ما هو جديد. الحاجة الاولى اللي حنبدا لكم بها هي اني كما قال جاني هبالي على ال nettoyage، غسلت الكوزينة de A à Z. راح نبارطاجي معكم كلش الروتين تاع اليوم. جميع وحده راهو حكمها الكسر، راهي حكمها التفنيين، راهي démoralisée، عجزت تبدا شغلها، تبدا ال nettoyage ديالها. نقول لك تبعيني، اكيد راكي رايحة تنوضي، يعني هذا الشيء مفروغ منه. المهم كيما راكم تشوفوا هنايا خرجت la supérette، قضيت les détergents كامل واش نسحق. ومن بعد كي جيت للدار لقيت الزوج شرالي هاد la housse هادي. شحال وانا خايفة على ال matelas ديالي ما تشربوش فوقها، كنت تعرفوا هذا اتاي هذا كل مرة كيفاش. Mais الحمد لله يعني ما صراوش les accidents فيها، parce que ملي بدلتها جبت هاد جديدة حافظت عليها ال maximum. المهم هنا الحمد لله تهنيت، زدت شريت هاد le couvre هذا اللي تلقاوه يتباع في الحوانت اللي يبيعوا المخايد، اللي يبيعوا الفراش، اللي يبيعوا la déco، سقسوا تلقاوه. وقيله خلصوا 300 الف ولا 280 ولا والله العظيم غير شفيت شحال، ما شفيتش شحال خلصوا. فرشتو فيه زوج مخايد، هذوك زوج مخايد ما استعملتهمش، خبيتهم parce que ما نسحقش يعني مخايد imperméables ولا. ودوكا جيت نشارك معكم les détergents اللي كنت شريتهم البنات، قاموا لي 262 الف. شريت Lave-Sol امير، شريت Aigle، هذاك Aigle تاع les sanitaires، Odoris معطر الجو، شريت هذا le gel magique، هذا la première fois نجربو. شريت وحده نظاف على جال ال carrelage parce que مازال ما لقيتش هذاك تاع اللي يرقدوا فيه الزيتون. شريت تاني Force Express الغني عن التعريف، les gants bien sûr باش كي نحك هذيك الطابونه ونحك la cuisinière وكامل يديا يقعدوا نقيين. شريت هاد la housse تاع ال frottoir وقيله 18 mille ولا 15 mille ما شفيتش. شريت تاني هاد le chiffon microfibre جاي فيه double face، هذا تاني يتعلق، pratique بزاف للكوزينه للحيوط. شريت une lavette وشريت هادوما الزوج سرابت هادوما طراشن تاع الكوزينة باش كي نكمل ال nettoyage كامل وحده نديرها في la cuisinière والاخرى نديرها في ال four هذاك تاع السعادة. وهاد la lavette لقيتها يعني موديل جديد، فيها جهة حرشه وجهه رطبه. bon انا اول مرة نشوفها، ما على باليش الا جديدة ولا قديمة. قبل ما بديت شغلي البنات رحت نحيت فطوري parce que على بالي الا بديت في الكوزينة يسخن فيا الدم كيما قال راح نخليهم للشر. رحت درت كباب. انا شوفوا نهار نكون زعما مع nettoyage ولا تلقاوني نسلك فقط، à part الكوكوطه حاجة ما تسلكني. cocotte-minute، عدس، لوبيا، هكا كباب، جواز، المهم عفسه تاع vite fait اللي نغلق عليها وما نكسرش راسي. المهم هنا درت زيت، زبدة، البصل مع زوج سنينات تاع الثوم، نحب نخلط بصل وثوم. قليتو شوية، درت الدجاج تاعي يتقلى، درت les épices، ملح، فلفل كحل، تابل الدجاج والقرفه. هذا ما كان واش درت. رميت الحميصه بعد ما تقلاو شوية، نمرق بالكمية تاع الماء اللي توالم ونخليه يغلي. هنا كنت قطعت البطاطا، انا toujours البطاطا تاع الكباب نشفى يما الله يرحمها كانت تقول لنا دائما البطاطا تاع الكباب ديرها شوية خشينه باش ما تكونش رقيقه كيما les frites، باش ما تتعجنناش في المرقه كي نديروها في الكباب. هذه هي هنايا بعد ما كنت قليتها في ال air fryer، حمرتها هكا ديك البطاطا، حطيتها فوق الجواز بعد ما طاب لي الدجاج اكيد والحميصه، درت لها شوية تاع معدنوس وعقدتها بحبه تاع ولاد الدجاج. طاب لي البيض، طفيت عليها، شهيتكم في الجنة. دوكا البنات جيت نبارطاجي معكم هاد l'ensemble اللي على بالي راكم رايحين تستفادوا من هاد le bon plan هدايا، parce que علاش صح la qualité تاعو تستاهل اني نبارطاجيه معاكم. والله يا البنات غير صدقوني عمري ما نجيب لكم حاجة ماشي مليحة ولا حاجة اللي انا ما نحبهاش ولا انا ما نستعملهاش ونجي نوريها لكم. هاد l'ensemble انا déjà لبستو ما شاء الله، قماشو ما يتحببش، و en plus لقيت فيه الحلوة. عنده شحال من اللي لحقني، هذا وين والمت باش قدرت ندير لكم المونتاج ونبارطاجي معاكم. chaque commande دير لكم حبيبه تاع حلوة، يعني ما شاء الله. Thank you card، هذيك la carte هذيك تاع الشكر. شوفوا يجي سروال والفوقاني ديالو. La page هذه رومي collection تخدم لكم sur commande، حبيتو ensemble، حبيتي une robe، عندها بزاف les modèles. نخلي لكم ال numéro تاع التليفون ونخلي لكم تاني la page انستغرام ديالها اللي ننصحكم تروحوا تضربوا طله. البنات la qualité اللي تخدمها ماشي واش راهو يدور في الاسواق، صدقوني القماش هذا la qualité ديالو ماشي كريب froissé ولا هذاك la cotte ولا هاد القماش من اروع ما يكون، جاي élastiqué ما يتحببش، la qualité تاعو ما عندي ما نقول لكم على ضمانتي. شوفوا l'ensemble انا كنت قلت لها ديريه لي شوية طويل، نتوما تقدروا تتحكموا في الطول كيما حبيتو، كي تتواصلوا معاها تحبوا القصير ولا تحبوا الطويل، ça dépend. كاين اللي تحب تخرج بحاجة طويله، كاين اللي تحب تخرج بحاجة قصيره، كاين اللي في الدار تحب تلبس حاجة طويلة الا ساكنة مع ناس دارها ولا je sais pas انايا. شوفوا كيفاش يجي oversize، فيه un petit col roulé الفوقه غير شويه، يعني ماشي داك اللي يخنق ولا يهيق لكم. La finition rien à dire. Le pantalon ديالو جاي مريح، un pantalon carré و en plus طويل. بالنسبة للنساء اللي طوال ولا يخافوا ما يجيهمش، لا لا نقول لكم طويل، بالك حتى تعشوا تنقصولو كامل. بزاف confortable، بزاف بزاف مريح، تخرجوا به تروحوا تقضوا يامات رمضان، ما على باليش تدي ولادك l'école تجيبيهم، كل وحده اكيد وين تقدر تلبسوا. نخلي لكم المعلومات تاع رومي collection، ننصحكم تكمونديو، واللي تروح من عندي راهي دايرت لكم برومو البنات في السعر ما تراطيوش. ومن بعد هنا reprenit الكوزينه. الحاجة الاولى اللي بديت بها، بديت بهاد الحيط اللي كان في الكوزينة على la gauche من جهة الطاقه، parce que vraiment كان ما عندي ما نحكي لكم، عندي شحال ما غسلتش هذاك ال nettoyage اللي مالف مبرد به قلبي، عندي شحال الله غالب، يعني اليامات يجرون، نهارات قصار، المسؤوليات تزيد، الوحدة كي يكون عندها طفل ماشي كيما يكونوا عندها زوج، الوحدة كي تكون قاعدة في الدار ماشي كيما تكون خدامه، ما على باليش وحده كي تكون كيف كيف قاعدة ماكثه في البيت تربي غير ولادها، ولا ماشي كيما الوحدة يكونوا عندها اولويات واحد اخرين. فهمتوني البنات واش حبيت نوصل لكم؟ يعني يا حليل لازم كما قال نتفهموا جميع وحده ما قدرتش ولا ما لحقتش ولا نتفهموا الوضع ديالها، وعمرنا ما نحكموا على الناس. هذه هي الحاجة اللي ننصحكم بها، parce que علاش كي تولي ما تجوجيش الناس على واش راهم يديروا ولا علاش داروا ولا كيفاش راهم دايرين، صدقوني تعيشوا حياة من اروع ما يكون. كل واحد خلوه الله يسهل عليه. والله يا البنات غير تلقاو راحة بالكم في هاد العقلية هادية. كل واحد كما قال يعوم بحره كما حب، هذه هي. هنا بديت الرغون، نحيت ال rideau هو الاولاني، رغونت الطاقة هذه كيف كيف كانت تخلع. ان شاء الله هاد الايامات كي نلحق للبالكون راني نزيد نغسلها من ال côté الاخر parce que مازالها شوية مغبره. الحيط هذا كانوا فيه les taches، surtout كي الطابله des fois نلصقها فيه، راكو تعرفوا كي تكون طابله لاصقه في الحيط، الماكلة des fois طير، des fois طرش عفسه هكا تلصق. رغونتو كامل بهذه la lavette هذه اللي قلت لكم، جديدة في السوق، بزاف pratique عملية، خرجت عليا même تيوات تاع الغاز هادو ما رغونتهم كامل. هنا شوفوا كانت تزلق لي وقيلا واحد 3 fois وهي تزلق لي هذيك la lavette، وتسنيم كانت قدامي ماتت بالضحك، هي غير طيح لي تسنيم تبدا تضحك. المهم رغونت كاع الدنيا. الفوقه كنت ندير كرسي ونطلع، شوفوا لي الرغوه كيفاش كانت حاشاكم مدقلصه من الغبابر من السبك، كنت تعرفوا الكوزينة هي كلش. كنت الرغون جهة بجهة، والحاجة اللي نشوفها مسبكه ندير لها force express. وبالنسبة للرغوه كنت درت هذا le gel magique، هذا هو تاع le sol، mais tellement فيه ريحه شابه عجبني، قلت ولا غير نغسل به الحيوط، وصح مد واحد الريحة، ريحه النقا كانت تضرب من الباب. هنا بعد ما رغونت كاع هاد le côté، حكمت لي هاد la housse هديه وقاعدة نشلل في الحيوط، نحي لهم في كامل هذيك الرغوه بال frottoir. جاتني بزاف عملية ما عييتش. وكاين بلايص اللي وين ما درتهمش بال frottoir، parce que علاش وين الطاقة كيما هنا وين les cadres ال frottoir ما يساعدش، سما وين كاين بلاصة واسعة راني ندير بال frottoir، وين كاين هكا تشخاني وتقابي كنت ندير بيديه. هذه هي. وكنت à chaque fois نشلل، à chaque fois نشلل باش تنحى كاملة ديك الرغوه ويقعدوا الحيوط يلمعوا. عبالكم لو كان تغسلوا يعني الحيوط تاعكم ولا وتخلوا الرغوه فيهم ما تمسحوهاش مليح، راح يولوا لكم شهبين، ما يقعدوش هكا، ما يبانوش نقيقيين، يبانو شهبين هكا مضبابين. C'est pour ça حاولوا انكم تشلوا وتعاودوا كيما كنت ندير انايا. Bon، وريت لكم اكيد مقاطع، مستحيل نقدر نصور لكم كامل les étapes، sinon يا حسرة la vidéo تجي فيها 4 سوايع. هنا بالنسبة للارض رحت درت لها النظاف، خليتها شوية تخدم ولا ياكل لها هذوك الاوساخ. وكانت عندي وليمه، رحت نهني، حبيت ن partager معكم واش كنت لبست واش ديت في يدي. يا البنات، كنت لبست هاد l'ensemble هذا، درت quelques accessoires هكا. بالنسبة لهادوما les faux ongles ولا les presse-ongles تاع الصالات، هادوما بزاف pratiques، تجيكم خرجه هكا vite fait، تخرجي تتعشي مع راجلك ديريهم، بزاف هايلين، تنحيهم وديريهم كيما تحبي. هنا حبيت نوريكم واش كنت ديت في يدي، هاد la box هادي اللي كانت لحقتني من عند ريو ديليس. البنات شوفوا، غير فتحتها ضربتني واحد الريحه، و en plus les gâteaux تاعها كيفاش متحوفين وكيفاش bien finis وكلش بالطبع، les caissettes، le goût، ما شاء الله عليها. هاد الانسانة قالت لي انا كنت متتبعه ديالك من اول ما فتحتي القناه، و en plus قالت لي انت اللي درتي لي القلب باش درت la formation تاع الحلوى وراني دايرة un petit projet. والله غير ça m'a fait un très très grand plaisir يا البنات كي نشوف وحده تاثرت بيا ولا تحفزت بيا للحاجة المليحة والحاجة اللي نفعتها، والله غير لحمي يتشوك. الحمد لله، هذا هو الهدف من خلال روتيناتي، نحفزكم، نعطيكم الطاقة الايجابيه. المهم، باش ما يروحوليش المقاطع، الكاطو راهو يهدر على روحو، ما واش حنزيد نهضر عليه، راكو تشوفوا بعينيكم. على بالي باللي كامل تشهيتوه، وسمحوا لي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. Les fruits تقولوا ما نقسمهمش، تقولوا ما ناكلهمش، alors là هاد الخوخه هادي اللي دات لي عقلي، شوفوا la couleur، بالك في la vidéo ما تبانش كيما قدامكم. شوفوا لي هذيك la fleur ديالها، les fleurs bien finies، القارص، وراني نرفد فيهم غير بالعقل parce que خفتهم يتلبزوا tellement grave طريين. هنا شوفوا، نقسم لكم للصدق والمصداقيه، كاين بزاف اللي يقولوا لي ام تميم ما تقسميش وتفتتي الكاطو. شوفوا، كاين وين الحلواجيات هما وين يقولوا لي قسمي يا ام تميم، تبردي لنا قلبنا كي تقسمي الكاطو، باش تشوفوا المصداقيه. شوفوا لي هنايا هذيك ال fruit كيفاش معمره بالجوز. شوفوا البنات، لو كان ما نقسم لكمش ما تقدروش تعرفوا. شوفوا des morceaux كبار، يعني ما شاء الله. المراة هذه ريو ديليس راهي متواجدة في برج البحري، دير التوصيل وتخدم الجميع مناسباتكم، حفلات، ال bac، ال BEM، ختانه، رمضان، ما على باليش انا، العيد. تحبوا ت commander يو، تعيطوا تستفسروا، نخلي لكم كامل ارقام الهاتف في la page ديالها، تواصلوا معاها، تقول لكم les prix، تقول لكم التوصيل، تقول لكم كلش واش راكم حابين. دزيريات هذيك ما نحكي لكمش، العسل كان يقطر منها. وهاد ماشي المخبز، مقروط اللوز هذا تاني ما شاء الله، ريحه القارص كي دقت هذاك ال morceau جاتني واحد الريحة تاع القارص ما عندي ما نحكي لكم. نقول لها يعطيك الصحة وشرف ليا انك كما قال بسبابي درتي هاد le projet هذا، وربي ان شاء الله يوفقك وتلحقي لوين ما راكي حابه. البنات دعموها وتواصلوا معاها و commandيو عليها، وبصحتكم من دوكا. ومن بعد هنا عاودت رحت لشغلي، خدينا une petite pause تاع الاشهار، c'est normal. عاودت وليت لشغلي هنايا، رحت حكيت البيبان هادو تحت ال potager، كيف كيف بهذاك le Magic Gel هذاك، حكيت، شللت bien sûr، نحيت كاملة دوك التشخاني، جبت كامل هذيك يعني هذاك le produit اللي كنت دايراتو في الارض تاع النظاف. وعبالكم انا النظاف ما ياكل لي لا carrelage لا والو، parce que هذا ال carrelage déjà ما شغل ما ماشي اللي جاي يتحرق ولا يولي حرش ولا ما على باليش، لا لا، ما صرالو والو. راني في شحال وانا ندير النظاف ما يصرا والو، يعني ما يبيض، ما يتبدل لونه ما والو، ينحي لي شوية هكا الاوساخ، هذا ما كان. المهم عاودت له رغوه وعاودت شليله بالطبع. كنت نغسل جهة بجهة البنات ونسيق جهة بجهة parce que الضيق وما نقدرش يعني نخدم هذاك الشغل اللي زعما نجبد كلش ومن بعد نرد كلش لبلاصتو، جهة بجهة حتى وين كملت كامل شغلي. الطابله هنايا كنت غلفتها، قعدت لي juste la toile cirée transparente نشريها. خليت الحالة مهويه الله الله كيما راكم تشوفوا، خرجت الحالة تبرق تبرق، راهي باينة في la vidéo. قعدت لي juste الحالة عفوا en face. ان شاء الله في la vidéo الجاية راني نكمل معاكم ال nettoyage. لحقنا للنهاية، تهلاو في روحتكم، سلام.